cough in pharmacy treat or refer. طيب أنا دلوقتي جاي للصيدلية، تمام. بيشنت بيشتكي من كف. والله يا دكتور أنا عندي كف بقالي كذا. يبقى إيه أول سؤال أنا أسأله له؟ الديوريشن. أنت عندك الكف دي من إمتى؟ لو كانت أقل من 3 أسابيع بسميها أكيوت كف. أما لو كانت أكتر من 8 أسابيع فساعتها بقول له لا والله ده أنت دخلت في مرحلة الكرونيك ولازما طبيب يشوفك فورا. تمام. يبقى لو أكتر من 3 أسابيع أنا هحوله لإيه؟ للطبيب. تاني حاجة الإيدج. ليه بقى الإيدج؟ والله up to 6 years بتبقى في شوية حاجات مشهورة أوي، شوية حاجات بتيجي في السن ده، زي أول حاجة أسأل عنها الكو، تمام، اللي هو العدوى الفيروسية اللي كانت تصيب الإيه؟ الأحبال الصوتية والتراكية. عرفت بقى ليه أنا عملت لك حلقة كاملة مخصوص للكوزز؟ والله إيه أسأله على علامة مميزة بقى. أنا جه في دماغي إيه أبصر هو في مرحلة الست سنين. والله طب أنا أول حاجة أخاف منها الكوب، طب أسأله عنها. هل في فايلنت كاف؟ هل في باركينج كاف؟ اللي هي كانت ما انا شرحتها لك بقى في حلقة بقى. الفايلنت كاف دي بتبقى عاملة ازاي والباركينج كاف دي بتبقى عاملة ازاي. ارجع للحلقة دي بقى وخد الحاجات الذكية بقى، الحاجات اللي انا كنت بقول لك خلي بالك دي علامة مميزة. والله قال لي لا، كف عادية. يبقى الحمد لله. لكن لو كانت كروب اقول له السيمتومز دي بقى لها قد ايه؟ والله النهارده اليوم التاني. لا، اليوم التاني كده احنا بالليل وداخل خلاص لا، لو ما خلصتش النهارده لا لازم تروح للدكتور فورا. لازم دكتور يشوفها لك النهارده. يبقى تحولها على دكتور ايه؟ انف واذن وحنجره على طول فورا. تمام. لكن لو الحمد لله خلاص طلعت عادية، تيجي في دماغي حاجة تانية. ما هو 6 سنين ده بيبقى منتشر فيه شوية حاجات. خلي بالك انا ليه حولته على الدكتور؟ يعني الدكتور هيستخدم ايه؟ هيستخدم ديكساميثازون ونيبولايزر زي ما قلنا المرة اللي فاتت. اه طب ممكن تكون فيرال اكيوت كاف. طب اسأله هل ايه انت عندك كولد سيمتومز؟ اعراض البرد ديت اللي كانت بتفضل من 7 ل10 ايام. قال لي لا. اسأله على ايه؟ اسأله على الاكيوت برونكايتس. لو كان عنده اعراض برد وايه زي اعراض البرد بس عنده ويزنج وديزنيا والحاجات دي. طب لو ما لقيتهاش عنده، لو لقيتها عنده، لو لقيت اعراض برد بس اكمل انت كان عندك اعراض برد شككتني في الفيرال اكيوت. طب انا عايز اتاكد، طب في مع اعراض البرد في ويزنج في ديزنيا؟ قلت لي اخاف. يبقى ده اكيوت برونكايتس، اخاف سنه انها ممكن تقلب على كرونيك. يبقى انا ابتدي اعالج فورا لو فضلت ايه، لو ما بقالهاش لسه، بقالها لسه يا دوبك اسبوع كده. بس أكد تاني أشوف بقى هل أنت مثلا عندك بوست نزل ديب، هل عندك خنفرة، هل بتبلع، شايف بتبلع ميوكس كتير. طب أنت عندك تاريخ طب أنت عندك تاريخ حساسية في العيلة، أو أنت عندك جاتلك حساسية قبل كده حتى لو حساسية جلد. طب أنت بتعطس، طب أنت في روائح معينة بتنشطها لك أو كده. طيب ممكن اشك في الاسمى. ما الاسمى ممكن تيجي للاطفال الصغيرين، هي زي الايه، زي الاكوت برونكايتس، نفس الحكايه، بتسوى اكتر بعد الناس. يبقى هي كلها مجموعه اعراض متشابهه شبه البرد في السن ده اللي هو سن السكول ايدج دوت. تمام. ممكن اعمل لها مانجمنت في الصيدليه عادي. طيب تاني حاجه لو كان من 20 ل 40 years. بص كده في الكولابسد لانج، بس خلي بالك الكولابسد لانج نادرة. نادرة، هي تيجي من 20 ل 40 بس ايه، نادرة. أشك كده لو كان سمان، لو كانت نون برودكتيف اللي هي الأعراض بتاعتها. أهم حاجة الشارب يوني لاترال شيست بين، أهم حاجة.
تمام. دي نادرة يعني، بس هو حاجة يعني ايه، اديني باخد تاريخ هيستوري من المريض حتى يعرف اللي انا ايه فاهم. دي تديله ثقة اكتر، بيقول الدكتور ده دكتور فاهم، فبيجيلك وانت مستريح، بيجيلك وهو مستريح. لو كان فوق 65 years اخاف. طب ليه انت سبت ال40 فوق ال40 ده؟ لا، ما هو اصل بقى الفترة اللي بعد 6 سنين بعد مرحلة التشايلد هود دي لحد فيما فوق بقى، ما ممكن اي حاجة تيجي. كل الامراض معرضة من اول الفيرال اكيوت كاف لحد اللي انت عاوزه بقى. بس في اعمار معينة كده بتقلقني، في امراض فيها شائعة زي الاوفر 65 years old ده، الهارت فيلير بيقلقني فيه. هل في بقى فوسس بيوتم، هل في انكل سويلنج؟ تمام. طيب عايزين نعرف نسأله بقى عن نوع الكف. اول حاجة انا عندي كف بتبتدي ايه؟ برودكتيف. تمام. البرودكتيف كف ديت او اللي احنا بنسميها شيستي، هي دي اللي فيها ايه؟ فيها سبيوتم. اما النون برودكتيف او الدراي او اللي بيسموها تيكلي او تايت ديت بتكون ايه؟ ما بيكونش فيها سبيوتم. تمام. في ميكسد بقى، حاجة ميكسد انها بتبتدي اول 24 ساعة او 48 ساعة بتبتدي كدراي من غير سبيوتم، وبعد كده تبدأ ببرودكتيف. النوع اللي يبتدي كدراي وبعد كده يقلب لبرودكتيف بسبيوتم، ده تلقائي كده انت لازم تروح الدكتور. ليه؟ لان حاجة من ثلاثة، يا يا كرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيز، يا نيومونيا لانج ابسيس. يبقى التلاتة دول لازم ايه يتحولوا للطبيب. يبقى اول ما يقول لك دي بدأت من غير سبيوتم وبقى اول 24 او 48 ساعة، وبعد كده بعد كده بقت سبيوتم، يبقى انت على طول ايه تحول للطبيب. يقول لك والله مش فاكر، ممكن اول كحة كحتين ما كانش فيهم سبيوتم وبعد كده لا. انا بتكلم على ايه؟ حاجة واضحة، 24 او 48. طيب النوع التاني برودكتيف اللي احنا قلنا فيه سبيوتم، ممكن تكون السبيوتم قليل. ده غالبا بيبقى في الاكيوت فيرال كاف المنتشر عند الاطفال كلهم وفي الكارسينوما. تمام. اما في لارج اماونت سبيوتم اللي هم الباقي الاسما والبونكيكتيزيس والهارتفيليا والتوبركلوزيس والنوكارديوس، بيكون السبيوتم تقيل حاجه يعني كده محترمه. اما النون برودكتيف بقى او اللي هي الدراي، الابر ايرويز كاف سيندروم، الاكيوت برونكايتس، الاسما في الاطفال، ممكن تكون نون برودكتيف عادي. لما كانت برودكتيف كان حتى السبيوتم بتاعها كان يلو او سيك وميوكويد. تمام. يبقى انا مش عايزك تشغل بالك بقى، تفضل بقى تقول لي ايه انا ما يا ابني انا بعرفك حاجه تمارسها، حاجه عمليه، حاجه انت هتحتاجها وانت بتشتغل. هتفضل بقى تحفظ لي البرودكتيف كان سمول اماونت اوف سبيوتم اكيوت فاير كاف كارسينوما. لا يا ابني، ايه العبط ده؟ انا عايزك تطلع انها لو بدأت بستارتد as dry او non productive بعد 24 ساعة او 48 ساعة قلبت لبرودكتيف، يبقى ده يتحول على الطبيعي. تمام. بس هو ده اللي انا عايزك تعرفه في السلايد دي. السبيوتم كولر، قلنا والله لو ميوكو بيولانت يبقى ده معناها يا فايرال يا سي او بي دي. تمام. نسأل عن الاعراض بقى الخاصة كل واحد اللي احنا عرفناهم في حلقة الايه الكوزز. والله ميوكويد، والله ميوكويد وسن مفيش انفكشن. طب سيكو ميوكويد تويلو، طب اشك انا في اسمى، ابتدي اسال عن هل في تريكرز، هل بتسوق بعد ناسلز او بيتا بلوكرز كده. لو كان كولرد يبقى اعرف اللي فيه انفكشن. والطبيعة بقى النيتشر سن، طب تمام. طب سك، لا سك يبقى كده مش مظبوطة، ممكن يكون في أسمى مثلا. طب فروسي، لا ده هارت فيلير اللي احنا درسناه بقى، ده عملنا حلقة مخصوص للسبيوتم كولر والنيتشر. السبيوتم اوضة بقى، والله يوم ما السبيوتم تبقى ريحته كريهة زي ما بنقوله offensive foul smelling، يبقى ده حاجة من اتنين.
يا برونكيكتيزيس يا لانج ابس، يبقى انا على طول احول للطبيب على طول. والله لو انا عندي سبيوتم اوردر طلعت اوفنسيف فاول سميلينج، يبقى لانج ابسنس او برونكيكتيزيس، يبقى انا احول للطبيب على طول. وانا قاعد اخد بقى ايه، انا قاعد اخد هيستوري المريض فرحان. ايه ده، المريض اول مره يدخل الصيدليه يقول له عايز دواء للكحه، والله ايه ده ايه ده الصيدلي قاعد ياخد مني هيستوري. لا الصيدلي ده بيفهم، لا يبقى ده يبقى زبونك بقى. ما احنا مهنتنا قائمه على اتنين، علم وتجاره، علم وتجاره. يبقى انا بالعلم دوت يعني ربنا بيرزقني بيه رزق حلال، يبقى انا اعمل اللي عليا، اعمل ده من اتقان العمل. ان الله يحب اذا عمل احدكم عملا ان يتقنه، صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. بتسوق امتى بقى يا باشا؟ احنا قلنا الحاجة الوحيدة اللي بتسوق في النهار هو بدايات الأسمى، بدايات الأسمى، وبعد كده على طول بتقلب لي بالليل و سي او بي دي. تمام، نسأل بقى، شكينا في حاجة نسأل بقى، نسأل هل في تريجرز فاكتورز؟ والله طب انت مثلا سافرت مثلا بلد، انتقلت من بلد لبلد مثلا، المناخ كان مختلف، مثلا مشغل تكييفات وكده او مراوح. هل مثلا انت ساكن في دور ارضي او في بدروم او كده؟ هل مثلا انت بتدخن، شغال في مصنع مثلا، عامل مثلا في داست، في حاجات السيراميك والزجاج والكلام ده كله، طبعا عارفين ان ده من اهم مسببات اللنج كارسينوما. في اوردرز مثلا بتزهقك بعديها، المواسم بتاعت الهاي فيفر وكده. طب حضرتك بتاخد ادوية معين؟ هل بتاخد ال ACEI؟ هل بتاخد اللي هي اللي قلنا عليها angiotensin 1 converting enzyme inhibitors، الناسيدز non steroidal anti inflammatory drugs، تمام، البيتا بلوكرز، تمام. نعرفه هل ليه بقى؟ لأن في الأسمى الكف بتسوق بعد الاتنين دول، أما ده بيسبب دراي أو non productive cough. تمام. طب هل حضرتك بتعاني من أحد الأمراض؟ في عندك أمراض قلب، عندك هايبرتنشن، عندك دايابيتس، عندك ريسبيراتوري بروبلمز، يعني ممنوع عليا أتعامل معاه وهو عنده بيشتكي من أحد الأمراض دي. تمام، ممنوع عليا. ليه؟ مين اللي بيقول ممنوع عليا؟ مين اللي دي منظمات، ده منظمات مخصوصة مسؤولة عن دور الصيدلي، دور الصيدلي. انت الرول بتاعك كفارماسيست ايه؟ طيب انا ماشي واخد مناهج بتاعت، واخد مناهج المانيا، واخد مناهج بريطانيا، واخد مناهج او الولايات المتحدة يعني. هما كندا والولايات المتحدة قريبين من بعض جدا يعني. وكندا الصيدلة فيها أصعب، حاليا بقت الصيدلة في كندا أصعب، ودور الصيدلي بقى واسع بطريقة غريبة. الريفلكس، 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 يعني ساعة الريفلكس ممكن قلنا الريفلكس ممكن يكون سبب الكف زي ما شرحنا قبل كده. يبقى في الأربعة دول هتعمل ريفير على طول، أما في دي ممكن تعالج عادي. وتعالج بإيه بقى؟ لسه ده موضوعنا بإذن الله الحلقات الجاية. بس أكيد يعني مش هتديله حاجة مثلا تضيع الكحة، لأ هتديله حاجة إيه؟ تقلل الريفلكس. هل حضرتك بتعاني من other symptoms؟ في مجموعة من السيمتومز بقى هقول له عليك ريفير دايركت. لو عندك بيرتوزيس يبقى على طول هتروح للطبيب، لأنك أنت عندك عدوى بكتيرية. لو عندك ويزنج هتروح للطبيب، لأن الويزنج عرض للأسمى، عرض للنمونيا، عرض للكرونيك برونكايتس. يبقى الحاجات دي كلها أعمل لها مانجمنت في الصيدلية؟ لا ما ينفعش. البيسلس نفس الحكاية، مش قادر ياخد نفسه.
الشيست بلوتيك بين نفس الحكاية اللي هو بنتوسايدز، بيتألم ساعة الانسبيريشن، ده عرض مشهور فين؟ في الكولابسد لانج. ويت لوس، ممكن الويت لوس ديت مش لازم يعني. احنا الحمد لله كلنا مطعمين ضد التيوبركلوزيس، بس الويت لوس ممكن يكون ليه برضه اسباب تانية يعني. ممكن يعني مش لازم بقى تحط في دماغك ان الويت لوس مرتبط بالتيوبركلوزيس والنوكارديوزيس بس، لا، في نايت سويت. ما هو ممكن، خلي بالك، ما انا اقول لحضرتك على حاجه، ما هو ممكن يكون في ناس بتنام كده، في ناس بتخاف قوي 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 من موضوع المروحه دوت او التكييف، وينام في عز عين الحر في اوضه وقافل الشيش وقاعد كده. في ناس كده نايم عادي كده وسايب نفسه عرقان ولا كأن في اي حاجه خالص. فانت برضو فتح مخك، مش عايزك تضيق العرض على حاجة معينة فقط. هافتي بيرن works on eating talking bending، لما يوطي حياتك الكحة بتزيد لما توطي، لما تيجي تركع بتكح، دي كلها أعراض الريفلكس. recurrent nocturnal cough، بقى طالما الكحة بقى بتجيله جاتله كتير، يعني مثلا يقول لك الكحة جاتلي السنة دي 3 4 مرات في السنة دي والله يعني، وكل بتجيلي بقى الكحة بتاعت بالليل دي بقى وبتقومني، لا، انت كده اكيد داخل مثلا على كرونيك برونكايتس او حاجة زي كده، يبقى انت لازم تشوف فيها الدكتور. الريكارنسي ده من الحاجات المهمة، طالما بتجيلك ريكارنت يبقى لازم انت ايه تروح عند الدكتور عشان يعمل لك ايه، انت هنا محتاج accurate diagnosis. افرض انت اديت له او تي سي وما جابش معاه نتيجة دراج، يبقى يروح للدكتور يعني، ومحتاج بقى بريسكرايب دراج. وانا هنا مش هديك كل الادويه، لا، انا هديك الاو تي سي دراجز اللي لا ينفع تصرفها في صيدليه قانونا، ينفع. وانا ما بتكلمش عن مصر، يعني مصر ينفع تصرف اي حاجه، مصر ينفع تصرف بريسكرايبد ونون بريسكرايبد واللي انت عاوزه كله داخل ما شاء الله. لا، انا بكلمك دلوقتي على حاجه معروفه، الاو تي سي دراجز، قايمه الاف دي اي منزلاها، الاو تي سي دراجز دي اللي ينفع تصرف داخل الصيدليه. ايه هي؟ بس هو ده اللي انا هشتغل بيه معاك ان شاء الله باذن الله، الحلقه الجايه باذن الله.